مساك الله بالخير. أنت تدري وأنا أدري بأن نبرة الصوت هي المفتاح الفعلي للشعور، هي فعليا فضيحة. يعني اللي يسمع نبرة صوتك راح يعرف حقيقة شعورك لو مهما حاولت أن أنت تخفيه. علشان كذي في كم كبير من الناس يتجنب بأنه يرسل رسالة صوتية، لأنها راح تبين مدى التعب اللي بصوته إذا كان هو تعبان ومتضايق، أو مدى الفرح اللي بصوته اللي هو أحيانا يحاول أنه ما يخلي الطرف الثاني يدري عنه. نلجأ الرسائل المكتوبة، نلجأ لإهداءات الأغاني، نلجأ لمقاطع الشعر علشان تعبر عن أي شيء موجود في قلبنا، غير أن احنا نتكلم. لأن بمجرد ما نتكلم، بمجرد ما الطرف الثاني يسمع صوتك، راح يفهم شعورك لو مهما حاولت تخفيه. بتقول لي العيون تفضح، بقول لك مبلى، العيون تفضح ولكن تقدر أن أنت تخفيها، أن أنت تلبس نظارة مثلا. بتقول لي بأن أنت اليوم إذا عبرت برسالة بآخر الليل شعور الحنين يفضح، بقول لك مبلى، ولكن هذه الرسالة ممكن أن أنت تخليها بالمسودات وما ترسل لأحد. بس نبرة صوتك لما تقول أنا ما فيني شيء، والطرف الثاني يدري ويلتمس من نبرة الصوت بأن أنت فيك وايد. نبرة الصوت لما تقول أحبك وأنت ما تعنيها. نبرة الصوت لما تقول مشتاق ولكن فعليا الطرف الثاني ما يحس بمدى الشوق اللي بقلبك، ويمكن وارد جدا بأنه يشوف هذا الشعور مجرد مجاملة. نبرة الصوت فعليا هي الفضيحة الأكبر لأي شعور. أحبك، مشتاق لك، فاقدك، وودي أكون بقربك، وأنا ما فيني شيء بس فيني وايد. أنت بس تقدر تعرف عن طريق نبرة صوت الشخص اللي تحبه، لأنك فاهمها، لأنك دارسها، لأنك حافظها، ولا